كاين هادشي عادي. نعم. لا مازال ما حسنش. هذا حنا ما عرفناش اش سمعتينا ولا فعلا. لا ممنوع، حنا نعرفوها من فمك، هادشي اللي كاين سمعوها. لا ماشي ممنوع. اللي اساسي هو هذه مؤسسة ماشي مجلس مفتوح للعموم، محدد القانون التنظيم ديالها، ياك؟ هذه مؤسسة عموميه فيها مجلس اداري الاعضاء ديالو مضافهم القانون، كيتكلموا في واحد العدد في امور اللي كتهم استثمارات والتنمية ديال الاكاديمية، كتكون فيها مداولات، يمكن تكون مشاده. واش هذا الشيء يخرج من العموم؟ لا. ملي غنكملوا من الخدمة ديالنا في المجلس الاداري ونصادقوا على النقاط اللي في جدول الاعمال، اي نتفقوا، غنخرجوا عند الصحافة وغادي نعطيوها نظره على المجلس ونعطيوكم الوثائق اللي صادق عليها المجلس. كيقولوا بعض الصحفيين انه هاد 10 سنين هذه ما واصبر دابا نجاوبكم على هذا. كيقولوا انه وزير التربية منع الشعب المغربي من المعلومات. غلط. لما نصادقوا على الوثائق غادي نعطيوها لكم في اطار اللقاء الصحفي، اما في ندوه صحفية مع المدير، اما انا موجود، ولكن تنصادقوا على هذه الوثائق. علاش هذا الشيء كان؟ اسمحوا لي نقول لكم، كنقولها رسميا، كان خرق للقانون. دابا بلادنا ياك درنا الدستور وخصنا نحترموه، عندنا قوانين خصنا نحترموا هذه القوانين. لا، المعلومة هو منين صادق على الميزانية، الا ما عطيتهالكش خدعت عليك المعلومة. اما كيفاش حضرت الميزانية وكيف ناقشتها ماشي مسؤولية الصحافة. كيفاش هادشي الحضور ديال المواكبه الاعلامية الصعيد الوطني الجهوية جميع المجالس كلهم، المجلس ديال الاكاديمية حضرنا لهم من البداية، الوكالة الحضرية. اسمع ديال هذه العملية هي استثنائية فقط. لا لا لا، ولا هذا اخر مجلس، راه هذه 14 يوم انا خارج من داري. نعم كاين. اسمع، حتى واحد ما كان فيه الصحافة، لانني عندي الشجاعة باش نقول لا، وباش نحترم القانون، وخصنا نحترموا القانون. شتي المظاهرة اللي كاينه حتى هي خصنا نحترموا فيها القانون. ما يمكنش واحد المظاهرة تخرج بلا ما كاينش طلب الرخصة. الرخصة كاين الحقوق جابها الدستور، ديمقراطية، حرية التعبير، حرية التظاهر، ولكن بالنظام. واش غنبقاو غاديين حنايا الفوضى في بلادنا؟ ولذلك كنقول الحق، اللي بغى يسمعوا يسمعوا، واللي ما بغاش على خاطرو. هذه بلاد عندها تاريخ، هذه ماشي بلاد ولدات البارح، هذه بلاد عندها تاريخ وعندها مؤسسات. واسمع، وعندها سجل عليا مزيان، وراه داك الشيء اللي غتلقوه في الفيسبوك غنتبع ليه بلا الفيسبوك. البلاد عندها مؤسسات وبلاد عندها تاريخ، لابد نحترموا التاريخ ديالها ونحترموا القانون، واللي غيخرج على القانون غنتبعوا معاه. يعني السيد الوزير الملفات اللي كاين مشكل كيظهر، كاين مشكل في بن صالح، انا غنعالجو. سمعنا بان غتجي المقبل. ايوا اللي سجلت تما غتعاود تسجلو مرة اخرى. كاين واحد ديال الندوة السيد الوزير، السيد الوزير الواحد ديال الندوة من وراء هذه، ما عندوش جلسه، من مورا.